هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا فيه واحد الموضوع غاية في الأهمية، يعني كيخص جميع الطلبة، ماشي بالضرورة الطلبة ديال الإسعاف واخا عندهم في هذا المدخل هذا لدراسة القانون، ولكن كيخص جميع الطلبة لحقاش هذا الموضوع مهم جدا. خاص أي واحد يكون عارفه وعارف هذه العناصر أو هذه المحاور اللي فيه ضروري، لحقاش كيقدر يكون حتى في كونكور. إذا لاحظوا معايا هذا الموضوع يدخل في مادة المدخل لدراسة القانون بالنسبة ديال الطلبة ديال الإسعاف، يعني إسعاف كيقراو هذه المادة. هذا الموضوع هذا العنوان ديالو نطاق تطبيق القاعدة القانونية، يعني أن القاعدة القانونية شنو هو النطاق التطبيق ديالها، على من كتطبق. يعني غادي نشوفوا من حيث الاشخاص المخاطبين بها شكون هما الاشخاص اللي تتخاطبهم القاعده القانونيه، يعني القاعده القانونيه على من كتطبق، شكون هما الاشخاص اللي كتطبق عليهم، يعني القانون على من كيطبق. وغادي نشوفوا كذلك من حيث المكان، يعني شنو هو المكان اللي كتطبق فيه، واش كتطبق غير في المغرب ولا خارج المغرب ولا فقط غير جزء في اقليم ديال الدوله غير في واحد البلاصه من المغرب ولا كيفاش. وغادي نشوفوا كذلك من حيث الزمان، يعني غادي نشوفوا حتى تطبيق القاعده القانونيه من حيث الزمن، يعني من حيث الوقت ديالها فاش كتطبق. وفي حال الا كانوا عندنا جوج ديال القوانين، في هذه الحاله كيتسموا بتنازع القوانين، شكون اللي غادي نطبقوا، واش القانون القديم ولا القانون الجديد الى غير ذلك. ولكن في هذا الفيديو غادي نشوفوا فقط هذا المحور هذا، يعني نطاق تطبيق القاعده القانونيه من حيث الاشخاص المخاطبين بها. وفي الفيديو الاخر غادي نشوفوا من حيث المكان، والفيديو القادم غادي نشوفوا من حيث الزمان. وان شاء الله غادي ندير ما في جهدي انني نقدر نحط لكم هاد المحاور كاملين في اسبوع واحد. اذا الان غادي نشوفوا نطاق تطبيق القاعده القانونيه من حيث الاشخاص المخاطبين بها. لاحظوا معايا بان القاعده القانونيه باللي كتستجمع العناصر ديالها، وهاد العناصر كتستجمعهم من المصادر اللي كنا شفنا، يعني كيولي عندها واحد المصدر كيوليو عندها عناصر، فذلك كتصبح لنا هاد القاعده القانونيه واجب التطبيق، يعني صافي كامله مكموله خاصه نطبقوها. اذا شكون هما الاشخاص اللي غادي نخاطبوهم بهذه القاعده القانونيه؟ هادشي اللي غادي نشوفوا دابا. درت لكم واحد الملخص انا غادي نوريه لكم، يعني هذا الملخص اللي كنحط لكم راه يقدر ما يكونش كافي، تقدروا نتوما تزيدوا عليه شي حاجه، تقدروا تنقصوا منه، يعني نتوما لكم الحريه. هذا الملخص فقط كنعطي عليه غير فكره على دوك المحاور، يعني تقدروا تزيدوا من الكتاب ديال الاستاذ ديالكم، وتقدروا نتوما ديروا ملخص ديالكم، حقاش هاد الاسئله كيبقى يجوني بزاف. واش هذا الملخص كافي، واش ماشي مشكل نستعن به بلا ما نستعن بالكتاب ديال الاستاذ ديالي الى غير ذلك. فهذا ملخص كنديروا لكم غير بسيط باش تفهموا هذا الموضوع. نتوما كيبقى لكم الاختياريه، ما نقدر لا نمنعكم لا نقول لكم لا حتى حاجه. اذا نتوما اللي تبقاو عندكم الاختياريه، تقدروا تاخذوه كما هو، تقدروا تزيدوا عليه، يعني نتوما حرين. ومن الاحسن انكم تقارنوا هذا الشيء مع الكتاب ديال الاستاذ ديالكم وتشوفوا، تقدروا تضيفوا بعض المعلومات، تنقصوا شي حاجه، تزيدوا الى غير ذلك باش يكون تم ملخص ديالكم وتعلموا تلخصوا راسكم. اذا لاحظوا معايا انا نحطوا لكم في الصفحه ديالي في الفيسبوك، هي طلع لكم دابا هنايا، غادي تلقاو هذا الملخص، هاد جوج وراق غتلقاوهم في الصفحه. اذا نطاق تطبيق القاعده القانونيه من حيث الاشخاص المخاطبين بها، هاد المحور هذا نطاق تطبيق القاعده القانونيه من حيث الاشخاص اللي كنخاطبوهم بها، كنعبروا عليه بواحد المبدا سميتو مبدا لا يعذر احد بجهله للقانون. يعني كتسمعوه، لا يعذر احد بجهله للقانون. اذا غادي نشوفوا فيه ثلاثه ديال العناصر او المحاور، غادي نشوفوا المضمون ديال هذا المبدا، يعني اش كنقصدوا بمبدا لا يعذر احد بجهله للقانون. ثم غادي نميزوا الجهل بالقاعده القانونيه عن الغلط فيها. اذا راه كاين فرق بين واحد كيجهل واحد القانون، واحد القاعده قانونيه، وواحد غلط فيها، يعني وقع له غلط، حنا غادي نعرفوا الفرق بيناتهم. وغادي نعرفوا الاستثناء الذي يرد على مبدا لا يعذر احد بجهله للقانون، يعني كاين واحد الاستثناء يرد على هذا المبدا هذا. اذا غادي نشوفوا دابا المضمون. مضمون مبدا لا يعذر احد بجهله للقانون. قبل ما نقرا لكم هذا انا نعطيكم الخلاصه ديالو، اشنو كنقصدوا به. يعني ما خاص حتى واحد يقول لنا راه ما كنتش عارف هذا القانون واش كاين. هذا هو المقصود بمبدا لا يعذر احد بجهله للقانون، يعني ما يمكن لينا نعذروا حتى واحد. ماشي مثلا يشدك البوليسي، نعطيوها مثال، يشدك البوليسي يقول لك مثلا راه درتي مخالفه ديال كذا كذا، وتقول له وانا صحاب انا ماشي مخالفه، ما كانش في راسي واش كاين هذا القانون. ولا دير شي جريمه وتقول لهم وراه ما كنتش عارف انا واش هذا الفعل هذا كيشكل جريمه. اذا ما يمكنلكش انك تدرع بانك كتجهل القانون، فخاص يكون عندك واحد العلم بان كاين داك القانون، يعني ضروري. لحقاش دابا كاين وسائل
التواصل، كاين التكنولوجيا، كاين الاعلام، كاين الصحف، كاين كل شيء. اذا راه داك الشيء ضروري كيتنشر في الجريده الرسميه، وتا الاعلام كيساهم في النشر ديال هاد القوانين اللي كتصدر. يعني خاص يكون في راسك، مثلا يشدوك ما درتيش كمامه وتقول لهم ولا ما كنتش في راسي واش الكمامه جريمه. يعني ما يمكنش، لحقاش دابا خرج داك القانون وتنشر في الجريده، وراه جميع الصحف تكلمت عليه وفي التلفازات تكلموا عليه، في وسائل التواصل الاجتماعي دائما كاين داك الشيء. يعني خاص ضروري تكون انت في راسك، حنا ما شغلناش تكون في راسك ولا ما في راسك. يعني الا خرج القانون راه غادي يطبق على كل شيء. اذا فالمقصود بهذا المبدا وهو ان الافراد، هذه الافراد ما تنصيب هذا الفاء، أن الأفراد لا يمكنهم التهرب من أحكام القاعدة القانونية بدعوى جهلهم بها. يعني ما يمكنش الأفراد أنهم يتهربوا من الأحكام ديال القاعدة القانونية بكونهم مثلا أنهم كيقول لك نجهلوا هذه القاعدة القانونية، يعني ما فراسناش، ما كناش عارفين. ما يمكنش تقول هادشي، غادي يطبق عليك. والمقصود هنا هو العلم الافتراضي وليس العلم الفعلي. يعني من الممكن، يعني من الافتراض نفترضوا أنك خاص تكون عارف، ماشي العلم الفعلي يعني نقولوا حنا راك عارف وكتبتي عنا ولا حنا ما شغلناش. يعني خاصك تكون عارف، لحقاش دابا وسائل التواصل متوفره وكل شيء، يعني ضروري غتقدر تكون في راسك ديك الخبار. لان من المستحيل ان يعلم جميع الناس كل القواعد القانونيه. يعني من المستحيل، ما يمكنش جميع الناس يعرفوا كاع القوانين اللي كاينه في المغرب، جميع القوانين. دابا شحال من واحد تسولوا مثلا على شي قانون يقول لك ما فراسيش واش كاين، ولكن خاصو يكون عارف داكشي. يعني لا مشى هو تدار شي فعل وداك القانون كينص على التجريم ديالو راه غادي يطبق عليه، ولا هو نهار يبغي يدير داك الشيء فداك القانون كيقدر يطبق عليه. يعني راه ما كاينش ديك القضيه ما فراسيش الى غير ذلك. يعني واخا الناس ما يقدروش يعرفوا كل شيء القوانين، ولكن راه كيطبق عليهم. علاش؟ لكن وضع هذا المبدا وضع هذا المبدا من اجل ضمان احترام القانون وتطبيقه، والا فلن يطبق إلا على فئة قليلة ممن تعلم القاعدة القانونية. إذا إلا خلينا كل واحد يقول لنا مثلا ما كنتش عارف ما كنتش داير، إذا فالقانون ما غاديش يطبق بواحد الشكل ديال المساواة على كل شيء، فقط غيبقى يطبق على الناس اللي كتكون تعرف. يعني مثلا غنشدو شي واحد يقول لك بصح راه كنت عارف درت الغلط وخرقت القانون، اذا نطبقوا عليه. ولكن شدينا واحد ديالك ما كنتش عارف نقولوا ليه مثلا سير، لا ما يمكنش، هذه ماشي مساواة. الا درنا هكا اي واحد يقدر يكون عارف، يقدر يقول لنا من بعد ما كنتش عارف. اذا فالقانون كيطبق على كل شيء، سواء كنتي عارف سواء ما كنتيش عارف، لحقاش هو كيتنشر في الجريده الرسميه، الصحف كتعاون وكذلك كتنشر داك الشيء، تلفازه، وسائل الاعلام، انترنت الى غير ذلك. فضروري ضروري تكون عندك واحد الدرايه بداك القانون وتكون عارف علاش كيهضر الى غير ذلك. نعطيوها مثال بحال دابا الكمامه الى غير ذلك، فكل شيء عارف انها جريمه. ما يمكنش واحد يقول لك ما كنتش عارف كل شيء، لحقاش كل شيء تكلم عليها الى غير ذلك، يعني وصلت الى العموم. اذا هذا هو المقصود بهذا المبدا هذا. هذه هي الخلاصه بسيطه. دابا نشوفوا التمييز ديال الجهل بالقاعده القانونيه عن الغلط فيها. فالغلط في القانون، ما المقصود بالغلط في القانون؟ يعني واحد غلط في واحد القانون، غلط، حنا نشرحوا كيفاش. فالغلط في القانون هو وهم يتولد في ذهن الشخص فيجعله يتصور امرا على غير حقيقته. يعني انت راه في راسك كاين داك القانون، ولكن وقع لك واحد الغلط، ما تصحابش واش مثلا بحال هكا كينص ولا، يعني انت راك عارف كاين، ماشي ما كنتيش عارف كاين، ولكن وقع لك واحد الغلط، كتصحاب انت كيهضر على شي حاجه ولكن هو كيهضر على واحد الحاجه اخرى. حنا غادي نعطيو واحد المثال باش تفهموا. فهو عيب يشوب الاراده، ويجوز لمن وقع فيه ان يطلب ابطال العقد في هذه الحاله هذه. يعني اللي وقع في الغلط في القانون عنده الحق يطلب ابطال العقد، لحقاش الغلط دائما كيوقع في العقود. يعني كتبغي تشري شي حاجه وكيوقع لك غلط، اذا في الحاله تقدر تبطل داك العقد نتيجه الغلط اللي وقع لك، وبالتالي تعاود دير العقد من جديد وتصحو الى غير ذلك. نعطيو مثلا ان يبيع وارث حصته في التركه معتقدا انها الربع بينما هو يرث النصف. مثلا شي واحد مات الاب ديالو وخلى الورثه، وهذاك الشخص اللي تا هو كيورث قال مثلا ديك الارض مثلا راه غادي تجي فيا مثلا هي الربع مثلا، ولا غيجي فيه السدس، يعني شي حاجه قليله. هو يبيع الحصه ديالو، باع شي واحد قال لي انت صافي انا غنبيع لك الحصه ديالي في الارث، مثلا راني عارف راسي غنقدر نورث هي الربع، انا نبيعها لك وباعها ليه. يعني الاخرين نهار يقسموا مثلا ولا الحصه ديالو غادي يعطيو لهذاك السيد اللي شرا من عند داك خوهم. فهاد الحاله بلي جاو هما بيقسموا، هو راه في الحقيقه كيورث النصف ماشي الربع، اذا فالنصف اكثر من الربع.
اذا في هذه الحاله عنده الحق يجي ويقول داك السيد بالله يا خويا غادي نبطلوا هذا العقد، يعني ما غاديش نبيع لك، ما غاديش نبقى بيع ليك، غادي نحيدوا هذا العقد هذا، يعني كنديروا الابطال ديالو. وكيقول له دابا الا بغيت تشري من عندي راه غنبيع لك بثمن زايد لحقاش راه عندي النصف مثلا. هنا دا وقع عليه غلط، هو راه عارف راه غادي يورث، ماشي ما عارفش، ماشي الجهل، هو راه عارف ولكن غلط، كيصحاب له غادي يورث هي الربع ولكن هو في الحقيقه كيورث النصف. اذا في هذه الحاله عنده الحق يدير ابطال العقد. اما الجهل بالقانون، شنو هو الجهل بالقانون؟ فالجهل بالقانون فيعني ان الشخص يسعى الى استبعاد حكم القانون والتملص من تطبيقه عليه، وعليه فلا يمكن أن يعذر أحد بجهل القانون. يعني الجهل بالقانون هو أن الشخص كيبغي يتملص من القانون، كيدير راسو بحال ما كانش عارف واش داك القانون كاين، كيقولوا ما كنتش عارف، يعني كيبغي يهرب من القانون ومن التطبيق ديالو عليه، يعني بحال ما بغاش يطبقوا عليه القانون، وبالتالي ما يمكنش في هذه الحالة اننا نخليوه يمشي، يعني كنطبقوا عليه القانون فلا يعذر احد بجهل القانون. ما يمكنش شي واحد يجي يقول لنا ما كنتش عارف هذا القانون. هذا هو الفرق بين الغلط. اذا فالغلط راه السيد كيكون عارف ولكن في التطبيق ديالو كيوقع عليه غلط، كيسحب واحد الحاجه بينهما هو كيهضر على واحد الحاجه اخرى بحال هنايا. اما الجهل فانت كتنفي عليك ذاك القانون بحال ما عمرك سمعتي واش كاين ولا كاين في المغرب، يعني كتقول لي ما كنتش عارف انا هذا القانون واش كاين في المغرب. هذا هو الجهل. دابا غادي نشوفوا الاستثناء الذي يرد على مبدأ لا يعذر أحد بجهل القانون. إذا كانت القاعدة هو أن ما يمكن حتى واحد يقول بأنني ما كنتش عارف هذا القانون ولا يعني كيتدرع بجهله القانون، فكاين واحد الاستثناء عندك الحق تقول لهم ما في خباريش هذا القانون وبالتالي ما كيطبقش عليك. كاين استثناء وحيد، يرد استثناء وحيد وضيق جدا على هذا المبدأ، ويتمثل في الحالة التي تقوم فيها قوة قاهرة كالكوارث الطبيعية، يعني الزلازل، الفيضانات إلى غير ذلك، أو حرب، أو لو وقعت شي حرب في البلاد، بعزل جزء من إقليم الدولة عزلا تاما. يعني كتوقع شي كارثة طبيعية ولا كيكون شي حرب وكيتعزل واحد الجزء من الدولة، يعني كينعزلوا واحد الجزء. يستحيل وصول الجريدة الرسمية إلى هناك، يعني بلي كنعزلوا داك الإقليم ديال الدولة نتيجة داك الحرب كيتعزل، بحال تنقولوا تتعزل على المناطق الاخرين ديال المغرب، فبالتالي مثلا يستحيل ان تصل الجريده الرسميه الى هناك. يعني الا خرج شي قانون يقدر هذوك الناس اللي بقاو تما معزولين ما يقدرش يكون في خبارهم هذا القانون، يعني ما يقدرش يوصل. فبالتالي لحقاش ديك القوه القاهره تقطع سبل الاتصال بذلك الجزء من الوطن، يعني هذيك القوه القاهره اللي وقعت ولا داك الحرب قطع لينا سبل الاتصال، ما عندناش كيفاش نديروا نتصلوا مع ديك البلاصه، هذاك الجزء من اقليم الدوله، ونوصلوا لهم ذاك القانون اللي خرج جديد. يعني مثلا وسائل الاتصال تقطعات، التلفازات تقطعات، الصحف ما بقاش تما تقطعات الى غير ذلك، يعني ما كاينش كيفاش يديروا يعرفوا راه خرج واحد القانون. فهنايا عندهم الحق انهم يدرعوا بجهلهم القانون، يقولوا لهم ودي ما كانش في راسنا لحقاش وقعت واحد القوه قاهره ولا حرب ما عندناش كيفاش يوصلوا عندنا داك الشيء، يعني ما في راسنا حنا حتى حاجه في هذه الحاله. وبالتالي التشريع يكون غير قابل للتطبيق في تلك المنطقه. ولكن ويحق للأفراد الاعتذار بجهلهم لأحكام القانون، يعني يمكن لهم يقولوا راه ما كناش عارفين لحقاش تعزلنا. ولكن من الناحيه الواقعيه الى جينا نشوفوا دابا الواقع، فهذا الاستثناء نادر الوقوع، يعني قليل فين يقدر يوقع نظرا لتطور وسائل الاتصال والتواصل في ظل الثوره التكنولوجيه الهائله التي يشهدها المجال الاعلامي. اذا لاحظوا معايا دابا واخا نقولوا وقعت شي كارثه ولا شي حاجه وتعزل واحد الاقليم، يعني دابا راه الوسائل ديال التواصل والتكنولوجيا تطورات بزاف، يعني غادي يوصل في خبارهم داكشي يوصلوا، حقاش دابا كاين التلفازه، كاين الانترنت، كاينين الصحف، يعني ضروري غادي يكون في خبارهم. ماشي بحال في القديم مثلا التكنولوجيا ما كانتش، نقولوا حنا كان كيتعاملوا بالصحف ولا شي حاجه، يعني نقولوا تما ديك الساعه ما يقدرش توصل الصحيفه لديك البلاصه. اما هنا دابا راه التكنولوجيا متطوره، يعني واخا يقدر يوقع داك الانقطاع فراه الانترنت خدامه، اذا في هذه الحاله يقدروا يكون في خبارهم داك القانون. يعني هذه الحاله هذه نادره، وهذا هو الاستثناء الوحيد اللي يقدر الشخص يتدرع بجهله للقانون، هي لا وقعت شي قوه قاهره ولا حرب فصلات واحد الجزء من الدوله على الاجزاء الاخرين وما وصل لهمش داك القانون تما، اذا في ديك الحاله يقدر يتدرعوا بجهلهم للقانون. اذا لاحظوا معايا هذا هو نطاق تطبيق القاعده القانونيه من حيث الاشخاص المخاطبين بها، يعني هي المحور الاول هو المبدأ كيعبروا عليه بمبدأ لا يعذر أحد بجهله للقانون. شفنا المضمون ديالو ماذا نقصد به، وشفنا التمييز ديالو ما بين الجهل بالقاعدة القانونية والغلط في القاعدة القانونية،
والاستثناء الذي يرد على مبدأ لا يعذر أحد بجهله القانون، وهو استثناء وحيد. إذا فهذا هو الملخص، وما تنساوش تخليونا شي كومنتير اش عجبكم الشرح، شنو المواضيع اللي بغيتو نشرحوها في هذه المادة، وان شاء الله غندير ما في جهدي باش نحط لكم ديك البقيه، وان شاء الله غتجيبوا نقاط مزيانين كما الطلبه اللي سبقوكم الاعوام السابقه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.